الوطني. كابتن احمد، كيف تشوف حظوظ منتخبنا المباراة القادمة امام عمان؟ هل قادرين على التعويض ان شاء الله تحقيق نتيجة ايجابية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مباراة المنتخب العماني ان شاء الله تكون مباراة قوية، واحنا جاهزين للمباراة ان شاء الله ان تكون مباراة فوز، بغض النظر على مباراة المنتخب السعودي. صح ان احنا نستحق نشرف راس، كان منتخب كويس، ونتمنى يعني من الشباب ان شاء الله يشد في المباراة الجاية ونفوز فيها باذن الله. كابتن، هل تعودون الجماهير اليمنية بشيء؟ نتمنى منهم يعني يكون حضورهم معنا، واحنا نتمنى ان احنا داخل الملعب نكون على حسن الظن باذن الله. شكرا كابتن. كابتن محمد الداحي، نجم منتخبنا الوطني لكرة القدم. كابتن محمد، كلمني عن المباراة القادمة امام عمان، حظوظنا، وايضا امكانيه تعويض النتيجه السابقه امام السعوديه، خصوصا احنا قدمنا مباراه كبيره وصلنا للمرمى السعودي. ان شاء الله نستفيد من المباراه الاولى في المنتخب السعودي، وتكون مباراه منتخب عمان تكون جيده باذن الله. يعني ومدرب يعني استفاده كبيره من المباراه الاولى قدام المنتخب، ان شاء الله نعمل نتيجه ايجابيه. شكرا كابتن. كابتن علي عبس، حارس منتخبنا الوطني لكرة القدم. كابتن علي، كيف تشوف المباراة القادمة أمام المنتخب العماني؟ والله هي يعني مباراة صعبة أمام المنتخب العماني، يعني بحكم الجاهزية يعني وبحكم الإمكانيات الفوارق بينه وبين المنتخب العماني، ولكن نحن أيضا سوف نلعب بروح، سوف نقدم كل ما عندنا، والشباب إن شاء الله ما بيقصروا بأرضية الملعب. وبالأول والأخير كرة القدم توفيق من الله عز وجل. كابتن، هل تعودون الجماهير اليمنية بشيء؟ ان شاء الله نحن لا نعد، لكن يعني نحن بودنا ونامل ذلك لافراح الجمهور، ونفرح انفسنا ونفرح كل من يعشق المنتخب يعني يريدنا الفوز، ولكن يعني نحن نتمنى هذا الشيء يعني بدون شك ان شاء الله. شكرا جزيلا.